متأكد؟ لا ماليش دخل. صور، رجع الفيديو. والله غشاش والله. ضحك عليه ب 50 ليرة يا بدر. ليش ما قلت لي؟ بدر ضحك عليه ب 50 ليرة يا اخوان. هاي ضحك عليه ب 50 ليرة. هاي ليرة 50 قرش. ليرة وربع حاط له. يوسف شو؟ كذاب، اول شيء هسه حاط الفصلات. لا لا، ما ليرة وربع، اعطيه ليرة وربع يا بدر خلاص. ترجع للباقي، اعطيك ليرتين ترجع للباقي. خير، عيد فطر ولا عيد اضحى ولا شو؟ يلا مش غلط. خير، عيد فطر ولا عيد اضحى ولا شو؟ مساء الخير، بدي العب يوسف. يوسف هبلنا بده عيدية، اول مرة اشوف واحد بيطلب العيدية طلبة. حطيت ارقام على ايدي زي ما انتم شايفين، هاي هن. فيوسف بده يجي ويختار اصبع. انت وحظك يوسف. ماشي تعال يوسف، يلا لف لف. لا والله ها قدام العالم والناس. يلا لف، خلص مش لف يعني، لد علي. لا ممنوع تلتش على المراية. تعال تعال اختار اصبع، اختار اصبع. لا اختار، مبينة والله مبينة، شاف. لا مبينة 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 والله العظيم مبينة، بس يعني مش عارف شو كم. اختار اصبع، اختار اصبع يلا. لا اختار اصبع يلا. متأكد؟ متأكد. ماليش هاي 5 دنانير هاي قدام العالم والناس. ماشي؟ يلا موافق؟ كم هذاك كان؟ هذاك 50. والله كنت اختار، بديش العب بديش العب. ما انت شفت غش. يا الله غشاش هذا والله غشاش. شافه العيلة كلها جت تلعب. العيلة كلها جت تلعب. بدي اعرض على يوسف عرض. تعال يوسف، تاخذ هاي بدل 50 ولا ال 50 دينار؟ هاي هاي شايفين هاي؟ يا زب. لا فيش، لا فيش فيش، تحكيش، لا لا تغششوا. قال يا زلمة 500 قطري قديش؟ هاي مش قطري بعدين. 500 درهم اماراتي. شوف نص ليرة يمكن تطلع. يلا شو هاي ولا ال 50 الاردني؟ يلا ها هاي، يلا ها هاي. شو دخل؟ شو دخل بلدك يا بي؟ خليك خليك تبيع الدنيا كلها. 500 درهم هاي بتيجي قدام العالم والناس تطلع 50 15 قرش. يلا ايش؟ هاي ولا 50 دينار؟ ترى هاي اقوى عملة الاردن، اقوى من عملة الامارات. هاي شاطر. طب ايش هاي ولا 50 الاردني؟ 50 الاردني. 50 الاردني؟ ما بضحكش. متأكد؟ خلوا حتى لو 200 بس ما ببيع بلدي. الله 50. شو دخل؟ يضحك علي. شو دخل بلدك يا بي؟ مش خليك خليك تبيع الدنيا كلها. شايفين الاصحاب محلاهم بعيدوا على بعض. كل عام والله نور. كل عام وانت بخير اخوي عبادي. نصحى من الصبح نتنور بالشمس. والله وجودك، كل عام وانت بخير اخوي زيو، كل عام وانت بخير. يا زوزو. روحت من التمرين على الصلاة، من الصلاة على البيت. بلشنا نكذب. يلا كل عام وانت بخير يا حبيب القلب. نعم حبيبي. وين بتلعب؟ MMA. MMA. يا زوزو. مصر يا ام الدنيا، مية مين يا مان. ونص مليون.